انا اللي برسم الطريق وانتوا اللي بتمشوا عليه، انا اللي برسم الطريق وانتوا اللي بتمشوا عليه. ما هو النجاح مش بالعافيه مهما عملتوا ايه، ويا اللي بيتكم من ازاز لازم تحافظوا عليه. لو شفت رجله جوه ارضي هتيجوا تعزوا فيه. ابعت رساله للي حطتني جوه راسه، اصوم الكل بالله عشان عارف اساسه. ولو عليا انا عامل فيها مش شايفه، انا عامل خاطر بس لاهله وناسه. ولو العافيه ورايا مافيا مافيا مافيا، بس مالناش في الازيه زيه زيه من